لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد لتدخلن المسجد الحرام إن شاء فعلم ما لم تعلم.
والذين معه
da dad verki ul monoro holi koeta na roholi di dasir afte Quran de pora tashkil de mishwali izhar ki hai subhanallah سيماهم في وجوههم من أثر السجود ما شاء الله. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. أحسنت يا شيخ ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه मुफ्ती कारी शहाबुद्दीन साहब आधा से आवाज ना जाहिर टंचिए बजोर ना बार आवाज मुझे जिताले करियों रोगली मुफ्ती कारी शहाबुद्दीन साहब कारी ईदी शबान साहब कारी फरदान अदाम साहब صوت صفير البلبل يا شيخ. ما شاء الله وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
علم القرآن خلق الإنسان علمه والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. ما أجمل وأحسن الشيخ. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. ما شاء الله. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ملګری مشکې داد ورکوي دا کارونه پاس ته تلاوت کوي چې تاسو بار بار سبحان الله او دغه بل مشرونه ته زوی وکیل شي د زنه نجیب علي صاحب دا مشرون زوی ورکیږي کرسي دا کړي دا مشرون. بسم الله الرحمن صراط الذين أنعمت عليهم غير
صدق الله